السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واخا غبرت عليكم، ولكن ان شاء الله دابا غنعاود نرجع ونحط لكم فيديوهات يوميا. وهادشي اللي كاين، تتمنى الفيديوهات يعجبوكم. هادشي اليوم غندير معكم هادشي غير ديال العربية صافي، ونتمنى من يعجبوكم ان شاء الله. دابا انا تناخذ في هاد البرصات هادو، هاد البرصاص تيليقوا الحواله، يليقوا النعاج، يليقوا البقر، اي حاجة، حتى ناكلهم حتى حنايا. هادو تشوفهم بحال هكا مديرين مع الببوس، هو اللي تيمشي ليهم وتيدير الوراق بحال هكا تيبدا ياكل فيه، ولكن معليش حتى هو مسكين عطاوه ياكل علاش لا. كاين واحد الدواء تيليق الببوش باش ما ياكلش داك الخضرة ديالك داكشي، ولكن انا ما تنديرهاش ليه، تنخليه معليش، فهمتوا؟ هادشي اللي هو تيمشي غير للورق وداكشي، ما تيمشيش بحال مثلا مطيشه ولا فلفله، داكشي ما تيمشيش ليه، تيمشي غير الورق ديالو. اش تشوف هذاك راه فلفله حلوة ايوا هادشي اللي كاين. دابا غناخذوا الخضرة ديالنا، والكل دابا معقره معاه ما بغاش يتبعني. دابا انا جبت هاد العتيريسات، هاد الفيديو صورتو شحال هادي، دابا راه عندي عتروس تبارك الله عندي كثر انا العتروس تيحمقني تيعجبني، وهنايا في اسبانيا باش تشريه ما تلقايش قليل، وانا نقول علاش ما نربيش وصافي. هادشي اللي كان، العتروس تيعجبني بزاف بزاف اخوتي، والله العظيم تيحمقني. المهم هادشي اللي كاين. هاد البيضة تشوفوها راها ماتت ليا، ماتت مسكينه. هادشي اللي كاين.